هاد la vidéo راح تكون correction صغيرة على le point mort اللي في le seuil de rentabilité في l'activité irrégulière. هنايا انايا درت une faute برك في le cours، راكم تلقاوه هنا في le i. زدت لكم le moins plus كلا، non، ما ديروش le moins، c'est هذه هي العلاقة تاعو. OK، العلاقة تاعو تجي ب cette façon، le seuil de rentabilité moins كذا كذا هكا. ماكمش راح تفهموني، mais راح تفهموني كي تشوفوا les exercices اللي راح تلقاوهم هنايا في le i، تفهموني مليح كيفاش يتحسب le point mort كي تكون l'activité irrégulière. OK، راكم معايا؟ La faute راهي corrigée في ال PDF، c'est bon، تسمى تقدروا تيليشارجيوها عادي جدا، وتحبوا تشوفوها كيفاش تابليكا راكم تلقاوها في des exercices راني نحطهم لكم في le i هنا. OK، bon courage.